عليكم، معكم ولد بن ناصر. المقابلة ان شاء الله اللي غتكون نهار الحد ما بين المغرب وما بين مصر ان شاء الله. شوفوا، غنقولها لكم وعقلوا على الكلمه، قول قالها ولد بن ناصر، راه المغرب هو اللي غيفوز ان شاء الله ب2-1. هما بكري وكانوا كيخافوا منا المصريين، ايامات ملي كان فراس خافوا منه، جا من بعدو عزيز بودربياله، شوية جا حاجي خافوا منه، شوية جا بصير. وين اللاعب اللي غيماركي ان شاء الله نهار الحد هو ولد بن ناصر، غيماركي 2-1. هما اللي كيقولوا عندنا الاهرام، حنا سيدي عندنا الجبال، الجبال شامخة وعندنا رجال، شايلاها سبعة رجال. وشوفوا، اذا كانوا هما يقولوا عندنا عادل امام، عندنا يسرى، عندنا شريهان، احنا سيدي عندنا جواد السيع، عندنا مهيول، عندنا ابراهيم خاين النقطه، حتى عندنا لعابه خطيرين فين يبانوا هما. ان شاء الله الرحمن الرحيم. عقلوا الموعد ديالنا ان شاء الله مباشرة من بعد الماتش، وغنتلاقاو ونشربوا ان شاء الله واحد العصير ولا حاجة ولا اي حاجه. المهم هذاك الشيء اللي غنشربوه على حسابكم نتوما، لحقاش غادي نروحوا ان شاء الله ب2-1. يلا، معكم ولد بن ناصر وتهلاو. والله راني مشطون، عندي شي خدمة وعندي شاد.